يا الحرام من ديني هبطع عربيه ولاد الوسخه. فين الحماليته يالا؟ دماغي راح. الحماليته فين؟ عليا الحرام. معلش على السريع بقول لكم صباح الخير. فيها حاجه؟ هو الصباح بتاعي كده صباح الخير دي بتاع. بقول الناس مش فاهمه ان انا يعني عارف بتساعد البتاع. شايف انا بص يعني انا الاكسجين بيخش واخد بالك، بتاخد الاكسجين بينظف الايه المسالك بتاعك واخد بالك. الناس مش فاهمه حاجه. انت لما بتنام مش بتشخر؟ عارف انت لو ما شخرتش تختنق طبعا، تموت مخنوقا طبعا. اللي جنب منك عماله تديها بقى فزراته بتاعه واكله كوارع واكله فته واكله محشي طول الليل، وتحت اللحاف يعمل حاجه عماله تديها. انت لو ما شخرتش كده هتختنق تموت خنقا، تموت خنقا بالزراط. تخيل انت بقى على الحرام من دين. فانا النهارده يعني حاجه بنت وسخه ولا الولد ضانت الوسخه اللي عندهم دوت والله العظيم ثلاثه. كل ما يطلع يقول نقطه قاتله نقطه قاتله، عاملين عليه سبسكرايبيتا وبتاع ومش عارف ايه. الناس دي بهايم في مصر لا بضاعة عاملين عليه كده. والله العظيم ثلاثه وربنا. وانا ما انطلقش ليه يا ولاد الوسخه يا بهايم يا حمير وجاموس نايم. حلوه الحته دي. نديهم تاني يا ولاد الوسخه. ها اديهم خليهم يفوق، اديهم خليهم يفوقوا ولاد الوسخه. مفيش ثقافيته يا ولاد الوسخه. حد يطلع لنا بحاجه كده نعمل حاجه. ايه يا ولاد الوسخه؟ بيعملوا سبسكرايب على الولد ده وانا مش عايزين يعملوا عليا سبسكرايب. انا اقفل انا اشطب عليهم. انا اقفل اليوتيوب. ايه رايك؟ اقفل دين امه واخليهم يبقوا محبطين. مش انا عملت لهم اغنيه الاحباطيطه؟ مش شغل لهم اغنيه الاحباطيطه. فين الاغنيه الاحباطيطه؟ شغلها لها حماده الله يخليك. اغنيه الاحباطيطه شغل لهم اغنيه الاحباطيطه ولاد الوسخه. شغل لهم اغنيه الاحباطيطه بتاع الولد ايه ده؟ شغل لهم اغنيه الاحباطيطه. لا خلينا في دي دلوقتي. خلينا في دي. صعبة وحساسة وانت مالكش عسى اخرك دمعة وجنازة. دلوقتي احنا فهمنا ان احنا نص شعبنا تافه متخلف عقليا. ها بس التفاهة هي اللي بتنتشر والثقافة بتسافر بره. واخد بالك انت ازاي؟ طب يعني احنا هنعمل ايه؟ هنفضل ماشيين في الموال ده واخد بالك؟ الملجيحه والدلدول وبضان ومش بضان. واخدين بالكم؟ انا ما بهاجمش حد بس احنا عايزين مواد ثقافيه نعلم بيها الناس. ها نعلم بيها الناس ولا هنفضل نضحك يا جماعه؟ هنفضل نضحك كده على طول يا جماعه؟ ما هو عدم الثقافه دوت بيأثر على الاقتصاد. انتوا مش فاهمين حاجه. يعني الناس مش فاهمه ان عدم الثقافه بيأثر على الاقتصاد تأثير شنيع. عارف يعني ايه شنيع؟ صح؟ يعني انت لما بترمي الزباله كده ها تتراكم ايه؟ الزباله بتنتشر ايه؟ الجراثيم والميكروبات والاوبئه. صح؟ دي بتزود عدد العيانين. بتأثر على ايه؟ على المستشفى وبتأثر على الدخل بتاع الدوله وبتأثر على المصاريف وبتأثر على كل حاجه. وبعدين المنظر العام بتبقى الشوارع شكلها قذر. الناس يجي لها اكتئاب فيضطروا يروحوا للدكتور فالدكتور يضحك عليهم. واخد بالك؟ ما يقولهمش العيب فين؟ ان العيب فيهم ولاد الوسخ. لان هم لو نظفوا الزباله ما بقاش عندنا امراض. السياح هيجوا، الناس هتمشي في الشارع تتمشى الله وتدي لبعضها ورد وبتاع. صح؟ يبقى مش مهم انت فقير انت غني بس عايش حياه نظيفه. المهم ان انا اعيش حياه نظيفه. مش مهم ابقى غني مش مهم ابقى فقير. عايز امشي في الشارع انا اقعد في اوضه متر في متر بس لما امشي في الشارع وحديقه عامه وبحر واخد بالك احس بمعنى الحياه وجمال الدنيا. انما انت تزبل لي كل حاجه وتقول الدوله ما بتنضفش. ها ما هو انت اللي موسخها. صح؟ هي هتنضف لك ولا تعالجك ولا تاكلك ولا تشربك ولا بعبصك ولا مش عارف انا ايه. ها انت رايك ايه؟ انت ضايع خالص. انت في الضياع. طب بلاش. هو مضيع. هنعمل ايه بقى؟ كلنا مضيعين.
ما فيش فايده، مفيش فايده. انت لا في هيتعلموا شوية. والله انا كل يوم اتكلم. معلش. انا رحت المستشفى 5 مرات لا سلامتك. ولسه جاي من عند الدكتور. ألف سلامة يا أبو. والله العظيم 3. ألف سلامة. بيقولوا لي بطل الشخير، فانا بطلت. اه. فقلبي حصل له حاجه، فرحت للدكتور فحكيت له، قال لي لا، قال لي ده الشخير مهم لانه بيفتح المسام وبيفتح البتاع. شايف الدم شايف بتحصل عمليه ايه؟ تبادل شهيق وزفير. طبعا. شهيق. طبعا. الزفير خلاص طلع، خلاص. فانا باخد الشهيق بكميه جامده عشان اللانجز، عشان اسمها ايه اللانجز؟ الرئه. ها؟ الهواء بيخش جوه بينضف. طبعا. انت لما دلوقتي لما بتكون عندك حاجه وعايز تنضفها، مش بتفتح خرطوم الميه جامد عشان تنضف؟ الرئه برضو كده، عايز تديها هواء جامد عشان يخش جوه ويطلع كل حاجه، فانت تقوم جاي سحبها جامده وتفضل تطول فيها. ده كويس للرئه. انت مش واخد بالك؟ انا معاك، واصله. انت معايا وربنا. طب استنى، طب تعالى قرب كده عشان مش واخد بالك. معلش يا ساتر، ده ايه المنظر ابن الوسخه الكئيب ده؟ ايه ده؟ اللي انت تعالى ابعد بس، قاعدين خوف دين ابوه. الدكتور انا يا جماعه نصحني، قال لي لا، قال لي انت مش ممنوع من الشخير. احلى تحيه للسوس حبيبنا، السلام عليكم.